زار السعال اليوم حنجرة الفتى، حتى فقى الأحبال فيه وفتتا. من عنده داء السعال يدلني عن عشبة فيها شفاء للفتى، أو حقنة نصح الطبيب بأخذها، أو وصفة فيها المنجم قد فتى، أو جرعة فيها رحيق فراشة أخذت لها من كل ورد منبتا، أو فرحة فيها يعود مفارقي أحيا بها وأغيظ فقرا شتتا، وأغيظ فقرا شتتا.